السلام عليكم. راح أختصر باختصار شديد وأحكي اللي بدي أقوله. طبعا دائما أنا فيديوهاتي بنزلها بكون ما موجود منها على اليوتيوب، فبكون في مشكلة عندي وما عم لاقي الحل تبعها. فلما بلاقي الحل تبعها بروح أنا بنزله للحل كفيديو. طبعا الشباب الموجودين بهولندا اللي عندهم كرت الأوفي هذا الأصفر تبع الاشتراكات، أحيانا بيفعلوا عرض وما بيعرفوا كيف يبلغوه. ما في ولا فيديو على اليوتيوب بيكتب كيف بيتم إلغاء الاشتراك تبع العرض. فهلأ راح أقولكم كيف تلغوا الاشتراك تبع العرض اللي بتكونوا انتم مشتركين فيه عن طريق كرت من حدا من رفيقكم أو شي، أو مفعليلكم العرض وما عم تقدروا تسكروا العرض وتعملوا إلغاء الاشتراك. أول شي بنفوت على جوجل، بنكتب أوفي، بيطلع عنا الشيب كارت، بنفقس دخول. نرجع بنروح نكتب هون إلغاء اشتراك قطار هولندا، بيطلع عنا cancel your subscription، بنفقس عليها لأول وحدة. طبعا فيكن تعملوا ترجمة بالجوجل نفسه، بيطلع معكم ترجمة. أنا رح ترجمه كمان مشان ما يسهل عليكم مثل ما أنا يسهل علي نعمل ترجمة. المزيد من اللغات نحط العربية. العربي وين العربي؟ العربي. هل تريد إلغاء تذكرة نكتب ابدأ مساعدة الإلغاء. بيطلع عندك هون أريد أن إلغاء أو لقد ألغيته بالفعل. أول وحدة لما أنت بدك تبلش تلغي، وتاني وحدة لما أنت بدك تحكي مع الموظف لحتى تأكد إلغاء اشتراكك، لأنه الإلغاء بيتم عن طريق الإنترنت وعن طريق تروح على الترين ستيشن أو تحكي مع موظف المسؤول. نعمل أريد إلغاء، بتشوف أنت شو الإلغاء بدك تجيبه وسافر أقل، بتعطيهم السبب بتفقس عليه. مثلا أنا لم أعد أستخدم اشتراك دراجتي، بتفقس عليها وبعدين بتم إلغاء تفعيل اشتراك، وهي هي. ولما بدك تلغي الاشتراك على الأخير، الشغلة الثانية لقد ألغيته بالفعل ولدي سؤال، بتفحص عليها تقول لدي سؤال آخر، بكتبوا لك اتصل بنا أو احكي مع موظف. طبعا أنا ما فيني يطلع لي أنا حكيان مع موظف من فترة 3 4 ساعات، ففينا يا تتصل فيهم تحكي معهم إنجليزي أو تخلي حدا يحكي معهم هولندي، أو تحكي مع موظف عن طريق الترانزليشن تبع الجوجل. إن شاء الله أكون قدرت أفيدكم. لا تنسوني باللايك والاشتراك. تضلوا بخير حبايب قلبي.